محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شو يعني لك الإمام الحسين؟ قلب. حسين. أبو عبد الله. عافية. يعني لك الإمام الحسين؟ هو. عافية. شو يعني لك الإمام الحسين؟ هو. الإمام الحسين. هو. الضوء؟ عافية، أحسنت. الإمام الحسين. الروح؟ عافية. عافية. الحسين. كل شيء بحياتي. عافية. روحي، أمي، أبوي. الإمام الحسين. روح أمي. القاب الإمام الحسين. أبو عبد الله. عافية، أحسنت. حسين. الشهيد. شنو ألقاب الإمام الحسين؟ صبر. عافية. الصبر الإمام الحسين. سيد شباب الجنة. شنو ألقاب الإمام الحسين عليه السلام؟ أبي الأحرار. شنو لقب الإمام الحسين؟ ريحانة الرسول. عافية. ألقاب الإمام الحسين؟ المظلوم. عافية. الإمام الحسين. بضعة الزهراء. بضعة الزهراء. عافية. سواني كبير حسين سوا براس غير، كنت وين وهسه وين، وألف شكرا يا حسين.